بصوا خليت الراجل قطعه سنجاري يا جماعه. اللي هو بصوا، هو انا بصراحه ما بحبوش كده، انا بحب السمكيه يعني مقفوله. والله يسامحه بقى اللي كان السبب. شريف يا جماعه هو اللي بيحبه كده. فايه بيني وبينكم انا قلت اجربه، انا بحبه ايه مقفول، ولو كان سنجاري بيبقى ايه مشوي بس. وبعد كده ابقى اعمل السمك عشان يبقى براحته. جبت بقى جرجير، وجبت بقدونس بصوا، وجبت قوطه هي كده خلصت. بصوا بقى تعالوا نغرف الرز الاول. ماشي ماشي. بصوا قطعت شويه بقدونس. حبايب قلبي صباحكم زي الفل وزي الورد. ربنا يسترها معاكم يا رب بحق جاه النبي، ويوسع رزقكم ويحفظكم من كل شر بحق اذان الجمعه، اللهم امين يا رب العالمين. بصوا يا حبايب قلبي، عايزه اقول لكم بقالي فتره جامده قوي ما خللتش حاجه خالص. دايما اعمل بتنجان مخلل زي ما انتم ما بتشوفوا، اعمل سلطه، الحاجات اللي هي السهله دي. المهم قلت ايه، طبعا انا بحب الفلفل المخلل اكتر حاجه في المخللات يعني، وبحب الليمون قوي. المهم قلت ايه، اغزي يا بنتي كده عين الشيطان وخليلي بدل ما انت كل حاجه مكسله. المهم جبت ربع كيلو فلفل وكنت جايبه نص كيلو ليمون، خدت كده واحدتين للتلاجة والباقي قلت اخلله. طبعا الفريزر يا جماعه دايما عندي فيه ليمون، انا ما بمنعهوش من البيت خالص. فقلت يعني ايه اجيب نص كيلو اخد كده منه ايه كام واحده، لان عندي ولا شريف ولا روان بيحبوا الليمون. فعملت كده كام واحده على قدي. وبالنسبه للفلفل احنا بنحبه، بس انا مرضتش برضك اكتر، لان ايه لما بزوده قوي بيدبل ومحدش بياكله، يعني لما بيقعد بيتهري وبيترمي، يعني محدش بيرضى ياكله، فبستحرم بصراحه. فبعمل كده على القد، ولما بيخلص ممكن اعمل تاني. فزي ما انتوا شايفين هنا بشق الفلفلايه وشقيت طبعا الليمونه نصين. اول مره في حياتي اخلي الليمون واشقه بالنص كده. الاول كنت احطه في الميه المغليه، وهو لما بيستوي بيتخرم كده لوحده. المره دي هحط له طبعا عصفر. فقلت ايه لا اشقه كده بالسكينه، قال يعني زي ما الناس ما بيعملوا اللي هم بتوع المطاعم يا جماعه. هنا بقى قعد فتره يستوي لان كنت مهديه على النار وسبته يستوي كده على مهله. والفلفل يا جماعه انا طفيت النار الاول وبعد كده حطيته ايه زي ثواني كده زي ما انتوا شايفين، لان انا ما بسلقش الفلفل، بحطه كده ثواني في الميه وخلاص على كده عشان بس ما يتهريش. فزي ما انتوا شايفين كده كام تقليبه كده وخلاص. ايه تاني يا بنتي يا امان؟ لا والنبي صدقوا انا كنت مشغله عليه النار، ممكن يكون انا ما خدتش بالي بقى. بس انا دايما يعني ايه احطه في الميه والنار مطفيه، لان اصلا الميه بتبقى سخنه قوي بتبقى بتغلي يعني. بس كده وبردتهم بميه ساقعه. وهنا كنت حاطه في البرطمان ميه بملح، ظبطت يعني الملح وكده. وقلت ابتدي بالفلفل الاول، بحب احط كده على الوش من فوق الليمون بس. وهنا الليمون زي ما انتوا شايفين انا جبت يا جماعه ب10 جنيه عصفر، مرضتش اجيب حبه البركه بصراحه، ما بملهاش قوي يعني. فبفضل يعني ايه العصفر كمان بيدي لون حلو قوي، بيدي كده للميه لون يا جماعه برتقاني ذهبي كده هادي بس. فعايزه اقول لكم بقى انا سويت الليمون حلو عشان ايه واحنا بناكله ما يبقاش كده بيشد. بحب الليمون يا جماعه اللي هي مستويه حلوه كده تبقى دايبه. فعايزه اقول لكم بقى كنت عايزه احط حبه هريسه شطه، انا جبت هريسه شطه عملتها معاكم اللي هي الفلفل الاحمر دي. كنت احط حبه بس رجعت قلت لا لحسن يبقى حراق قوي ومحدش يرضى ياكله. لان الفلفل شكله كده بيقولوا ان هو حراق، فقلت لحسن الدنيا تبوظ وما يتاكلش ويرجع يترمي، طب وعلى ايه؟ فكفايه الفلفل. المهم هنا كده خلصت يا حبايب قلبي، وحطيت شويه زيت على الوش عشان ما يعملش عفانه وهسيبه بقى لحد بكره كده او بعده. حبايب قلبي صباح الخير، ازيكم يا جماعه؟ جمعه مباركه يا رب كده عليكم ان شاء الله. بصوا بقى انا جبت السمك البلطي ده النهارده بقى، قلت اعمل شويه سمك، بقالي فتره ما اكلتش سمك. بصوا خليت الراجل قطعه سنجاري يا جماعه. اللي هو بصوا، هو انا بصراحه ما بحبوش كده، انا بحب السمكيه يعني مقفوله. والله يسامحه بقى اللي كان السبب. شريف يا جماعه هو اللي بيحبه كده. فايه بيني وبينكم انا قلت اجربه، انا بحبه ايه مقفول، ولو كان سنجاري بيبقى ايه مشوي بس انا هقليه يعني. خلاص. فايه انا متبلاه وحطاه في التلاجة يا جماعه على فكره، يعني بقاله فتره كبيره. المهم انا قلت اعمل الرز الاول وبعد كده ابقى اعمل السمك عشان يبقى براحته. جبت بقى جرجير، وجبت بقدونس بصوا، وجبت قوطه وخيار
وجبت رز وكده يعني، وظبطت الدنيا وكده. طبعا روان مش هتاكل سمك، مش عارفه لسه هجيب لها تاكل ايه. خلاص بصوا يا حبايب قلبي، ادي الرز اهو غسلته. انا قلت اعمل الرز الاول واركنه، لان انا ايه بحب يا جماعه، بصوا بحب اقلي على العين دي. فانا ايه قلت اسوي الرز الاول وبعد كده اروح عامله السمك حتى نكون جوعنا شويه. خلاص هنا بقى احط الزيت. يلا يا حبايب قلبي صلوا على النبي كده وحطوا لايك للفيديو، واللي ما اشتركش في القناه ينزل يشترك ويفعل علامه الكل عشان يوصل له كل جديد، يوصل له كل جديد وكل قديم. بس كده نعمل بقى شويه الرز الحلوين دول زيكم. فين البتاع ده؟ عملت نص كيلو، قلت يعني ايه نص كيلو على قد انا وشريف. بصوا بقى، هقلب الرز ده، احط عليه الميه بتاعته. خلاص وهجيلكوا تاني. بصوا بقى انا هنا حمرت الرز شويه، بحب يعني ايه احمره الاول عشان يبقى طعمه حلو. حطيت له الملح واسيبه بقى ايه يشرب كده على مهله، وهجيلكوا تاني. يعني انا بس هنقله على العين دي عشان دي اللي انا بحب اسوي عليها الرز. خلاص هجيلكوا تاني بقى وانا بحمر السمك. بصوا بقى انا طفيت على الرز اهو وعلقت على الزيت. ماشي. الرز على فكره كان هيعدي مني، السمكيه ما شاء الله يعني كبيره واخده راحتها. انا قلت ايه بصوا كده احسن عشان ابقى براحتي. تعالي انا بقى عامله كده. ماشي. بحط بقى التومه، انا خايفه لا تقع، مش هتقع ان شاء الله. طول عمري اكل السمك السنجاري ده يا جماعه مشوي، اول مره بصراحه اعمله مقلي. هشوفه بقى هيطلع حلو ولا مش هيطلع حلو. بصوا اهي، بصوا حطيت لها بصوا دقيق كده وكده، بصوا اهي. بس خلاص هي الطاسه تاخد سمكيه واحده بس، مش هتاخد اكتر من كده. ماشي. نركن دول بقى واغسل ايدي، هوطي بقى عليها عشان تستوي كده على نار هاديه وحلو، وانا بطلعها هجيلكوا تاني. هي كده خلصت. بصوا بقى تعالوا نغرف الرز الاول. هي دي يا جماعه اخر سمكه. ماشي. عايزه اقول لكم عشان مفتوحه نشفت، انا ما بحبوش بصراحه ناشف، ما بحبش الحاجه الناشفه. بس شريف بقى هو اللي عايزه ايه مقرمش، ايه يلا بقى مش مشكله. هغرف كده طبقين رز الاول، وعملت طبق سلطه عشان انا هو بس اللي هناك. هاتوا كده ايه اهو، لسه صاحيه لسه ما جعتش. تعالوا بقى نطلع السمكه دي. مش عارفه ليه السمك بيخلي الزيت غامق، بيحرقه كده. بحب اي حاجه اطلعها على منديل. بصوا تعالوا بقى كده. اوعي يا شيخ. ماشي. بصوا بقى هنعمل ايه. ادي السمك اهو، سيب دي بس كده تتصفى. ماشي. بصوا قطعت شويه بقدونس بحطهم كده يعني على الوش. استنى بس اجيب الرز. يا روان مش هتاكل طبعا صح؟ شوف قطع لنا ليمون اهو، خليه كده. هتحط سلطه هنا؟ لا انا هحط واحد بس. السمكيه دي هسيبها في الاخر. حط دي هنا كده. انتوا كده شايفين؟ استنى
بقول لهم ان السمك قرمش بقى ناشف. هو كده. السنجاري كده. هات لي النبي يا شريف منديلين من بره عشان اعمل بس الزيت ده كده، انشف الزيت. ممكن حتى ايه نخلي دي في الاخر. هات بس بتقعدش تفعصي فيه بقى. في زيت. خلي دي هنا. بصوا يا جماعه انا هخليها لان دي زياده، بس هحط لها، بصوا هحط لها الخضره اللي اتبقت عشان برضك ايه يبقى شكلها حلو. بس كده خلاص. هات. هجيب ايه؟ هات الشطالة من بره. بص ولا تصوري. وادي الرز اهو. احط بقى هنا السلطه. لا عايزه اقول لكم شويه سمك يا جماعه ريحته حلوه جدا، ريحته حلوه قوي قوي. خلي بالكم السمك ده مش من عند اي حد، يعني لازم يكون من عند حد تعرفيه، عشان ساعات كده كنا بنجيبه من عند حد ايه ما نعرفوش بيطلع مش حلو. فايه لما بيكون حد بتتعاملي معاه بيبقى احسن، بتبقي عارفه حاجته عامله ازاي. بس كده. عايز ايه تعدي؟ عدي. بصوا يا جماعه وده كان غدا النهارده يا حبايبي. متنسوش بقى تحطوا لايك للفيديو ماشي. بصوا دي السمكه اللي هي الاخيره دي خليها كده يبقى شكلها حلو كده. نص الخضره وقع في الارض. يلا يا حبايبي ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو. مع الف سلامه. السلام عليكم. يلا يا حبايب قلبي ده كان فيديو النهارده. بصوا انا عايزه اوريكم شكل السمك. بصوا اوعى وشك اوعى وشك شويه سمك بقى. بصوا لا والخضره عملت شغل حلو قوي.